السلام عليكم. ما احنا تعودنا كي نلقاو غلط نحكيو عليه، لكن زادة كي نلقاو حاجة باهية يلزمنا زادة نحكيو عليها. هذايا سيدك شنو رايكم في الزين هذايا والنظافة هذه؟ هذايا سيدك في البابور تانيت اللي يهز في التوانسة ويجيبهم لتونس، ومرحبا بهم، يقعدوا توانسة على عينينا وعلى ريوسنا وفي قلوبنا. صحيح قبل كان تشكيات وتشكيات، لكن ما لقيت حتى واحد تو بعد التحسينات والتنظيف هذا والزين هذا في التانيت حكي عليه وقال يرحم والدها الدولة على القليلة هاي نظفت. صحيح مش مزية، لكن زادة نظهروا كيما نظهروا السيئات نظهروا الايجابيات. شوف ما شاء الله بالله تو كيف هيك كان جاي بطو اخر، اوه شوفوا، اوه شوف هاي النظافة هاي. ما هو احنا زادة كي تبدا عندنا حواجه في تونس ولا تصير حاجة في تونس وتكون حاجة وطنية وتكون حاجة للتوانسه كليك، نثنيو ونفرحوا ونظهروا ونحكيو ونبرتاجيو باش الناس تعرف زادة، حتى اللي عندك كانت عندها فكرة خايبة تتبدل. شوف هذا تانيت يا سيدك يا توانس، هذا تانيت، هذا تانيت اللي قبل كان برشا ناس يتشكاو وعندهم الحق. تو شوف كيفاش ما شاء الله وتبارك الله.